أهلا يا أحبة. الفيديو اليوم يعني ما فيش فيه ترتيبات كثيرة لأن الموضوع مهم. يعني لما بيشبه استعدادات بدأت الأصوات السعودية والخليجية من الكتاب والباحثين وموجهين الرأي العام العربي والدولي والإقليمي بالحديث عن الفساد في الشرعية اليمنية بصوت مرتفع. يعني لم نقل الآن مثلا الذي بيتحدثوا بينهم عداوة بينهم بين الإخوان أو قصة طويلة من هذا المعمعات، لا، بيتحدثوا أن هناك فساد. طبعا الحديث عن الفساد والأمور في هذا الظرف له ما بعده، خاصة بعد الأنباء التي تتحدث عن إقالة لعلي محسن وقيادات كبيرة في الدولة، وأيضا اشتراطات للانتقال بأنه لن ينفذ اتفاق الرياض إلا بإقالة النائب علي محسن الأحمر، وبالحديث عن أيضا التفاصيل التي هي تتحدث عن الشراكة في السفارات والقنصليات والوكلاء والنواب ومراجعة القرارات التي اتخذها الرئيس عبد الرب منصور هادي سابقا. كل هذا التفاصيل الآن تقريبا أنه جاء وقتها. كيف هذا وقتها؟ لأن الأحداث التي حصلت في أبين هذا ارتداد للذي حصل في أبين. الذي حصل في أبين من حشد وحشد مضاد تكلم عنها الدكتور أحمد عبيد بن دغر. أنا ما جبت أي كلمة من عندي، كل قيادات الدولة تكلموا من كل الأطراف حول هذا الأمر، لكن أنا جبت خبر وأجيب معلومة وأحللها برأيي الشخصي، قد أكون مخطئ قد أكون مصيب، قد لها ما بعدها، لكن لا أحلل بنظرتي المستقبلية والمستقلة، وأنتم الحكم، أنتم مشاهدين الكرام. والزمن أيضا يمكن يكون كلامي صائبا، يمكن يكون له رأي آخر. الدكتور خالد الهميل تكلم بكلام مهم وتغريدة مهمة، وهذا صوت سعودي معروف وتاريخ معروف من هو الرجل. هذا التغريدة، هذا ما يعني بأن الأصوات بدأت ترتفع. فهد الشليمي وغيره، والأصوات التي تتحدث عن الفساد في الشرعية اليمنية بالقرارات بالمحسوبية. الآن نتحدث في ظل انهيار للعملة الوطنية، في ظل معاناة، في ظل الجبهة في مأرب، في الجوف، في أبين، في معارك، بكل الملفات ما زالت مفتوحة إلى حد الآن بعد 6 سنوات من الحرب اليمنية. لا يعقل أن يحدث هذا الملف أو هذا الكلام بعد هذه السنوات. الجيش الوطني والمقاومة ورجال القبائل، كل هذا وين؟ يعني نتحدث عن مأرب، الدولة واللجنة الاقتصادية والبنك المركزي ورئاسة الحكومة ووزير المالية والمبيعات النفطية والدعم الذي حصلنا من السعودية ومن دول الخليج ومن المانحين، والريال في نزول. ايش الجنان هذا؟ يعني وين الملفات؟ وين الباحثين؟ وين السياسيين؟ وين الاقتصاديين؟ وين خبراء المال؟ وين كل هذا؟ احنا دولة، احنا معنا دعم دولي ومحلي واقليمي. وين؟ خلاص الميليشيا ميليشيا حربية إرهابية تافهة انقلبت على الدولة، استولت عليها. هذا أمور ثابتة وخلاص واضح معانا، السنة تكفيهم. لكن احنا نتحدث الآن، كنتم مع الحوثي في هدنة اقتصادية، ايش استفدنا احنا اليمنيين؟ وايش استفادت الشرعية من هذا الهدنة؟ كنتم ستدفعون وأوردتم للبنك المركزي 35 مليار أخذها الحوثي بدون كلام. يعني عملتم أشياء كثيرة، لماذا لم، يعني ايش الذي، يعني بصراحة الواحد يفكر لما يتوقف عقله من التفكير. لو ينشر 5% من المعلومات التي يحصل عليها بالموثقة، والله بيجنن، بيفقد المواطن من الأمل بيصاب باليأس والإحباط. كثير من ملفات الآن، يعني أنا أزعل عندما بالأخير اليمني يمني وإحنا دولة ذات سيادة وقانون ورجال الدولة على عيني وراسي، لكن عندما يتحدثوا الآن ناس داعمين لنا وناس حلفاءنا من 6 سنوات، أنتم فاسدين، إيش نقول لهم إحنا؟ هنا أنا صحفي مستقل والله، ولا أنا مستفيد من أحد من هؤلاء، من الطرف ولا من أي طرف. وتحدى أي طرف يقول لي أنا وقفت باب منزله ولا باب بيته ولا باب مكتبه في الجهة الشرعية اليمنية ولا في غيرهم. أنا أتحدث عن رجالة، عن موطن، عن وطن، عن قضية مقتنعين بها وأهداف. وين النجاحات؟ يعني نحن ضحينا في هذا الحرب بخيرة الرجال، بخيرة الدماء. معقول نتحدث الآن بعد 5 سنوات عن ملفات ما زالت مفتوحة وهي بسيطة؟ يجب أن، يعني خلاص الجبهات مفتوحة، ممكن تحصل إخفاقات في الجبهات وتراجعات، هذا أمر مثبت وعادي وهي الحرب كر وفر. لكن الملف الاقتصادي، الملف الأمني في المناطق المحررة، الملفات الأخرى، العلاقات الدبلوماسية، الآن خزان صافر. يعني بالعكس، كيف المواطن اليمني إيش نقول له؟ يعني يقول خلاص البر في حرب والحرب سجال، في البحر كيف بعد 6 سنوات والحوثي مسيطر على البحر ما خلاكم صيانة لصافر؟ إيش نقول للمواطن اليمني بهذا؟ حقيقة هذا الفيديو هو مزعج ولي شخصيا أنا، وأيضا مزعج لآراء كثيرة، وأنا قلت بعملها هكذا، أعبر عن رأيي بدون أي خبر بدون أي تفاصيل. لكن مرتكزاته الاشتراطات عن الانتقالية الجديدة التي هي من إقالات للنائب ولكل الفاسدين،
ولكي ينفذ الرياض الاشتباكات في أبين والانسحاب الكامل من أبين. أيضا الحديث من الكتاب الخليجيين والسعوديين وغيرهم بالحديث بمفاصل الشرعية اليمنية من ناحية الفساد والمحسوبية والقرارات والملايين التي صرفت بالهدر. هل سيتبعها إقالات في الشرعية خاصة بعد عودة عبد رب منصور هادي؟ ماذا سيكون خلال الأيام المقبلة في ظل تعثر لمشاورات الرياض وعدم تشكيل الحكومة؟ نحن منتظرون هذا فيديو سريع ومناقشة ومعلومات، ما فيش فيه أي آراء، ولكن التغريدة التي جبتها للدكتور خالد أثارت الشجون، وقلت فرصة أن أنا أعلق برأيي على حدث مهم كهذا. اكتبوا بالتعليقات آراءكم، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وربنا يعين الجميع على هذا الوضع.